السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب، كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. اليوم جاية الفيديوهات ديال هذا شي حاجة، جاية روح انسانيه فيا اللي ما بغاتش تبرد لنا الموت ديال اختنا فاطمة الله يرحمها ويوسع عليها، ما بغاتش تبرد لنا الصراحة. الله كنتفرج الفيديوهات ديالها ونعاود، اقسم بالله لا كنتفرج الفيديوهات ديالها ونعاود، ما بغاتش تبرد لي داكشي باش كنحس. اقسم بالله بقات فينا، خلات قلوبنا مجروحين. تسمح لينا اللي جرحناها بالبكا ديالنا الصراحة. الله كنتفرج ونعاود فيها بحال ما ميتاش، كنتونس بديك، بحال ملي كنمشي نتفرج الفيديوهات ديالها بحال كنتونس بداك سميتو ديالها، كنتونس بداك الفيديوهات ديالها اللي كتضحك، بحال اللي كتونسني بحال ما ميتاش. كنتفرج فيهم ونعاود ندخل الفيديوهات ديالها، ندخل فيديوهات صحاباتها، ندخل هاك جيرانها زعما. الله يرحمها ويوسع عليها والله يلحقنا بها يا ربي. كي كما كيقولوا هي هما السابقون حنا اللاحقون. والله يصبر الزوج ديالها، كما سمعت صحاباتها ما صبرش الزوج ديالها ووليداتها، باقيين صغار. كانت عندها حتى هي مسكينه امنية باش تكبر وليداتها، كاع عندنا الامنية باش نكبر وليداتنا. الا درنا راسنا في بلاصتها، اقسم بالله الا درنا راسنا في بلاصتها مسكينه. سدي بابا فاطمة الزهراء، درنا راسنا في بلاصتها، كيفاش كنفكروا لوليداتنا، كيفاش خصنا نشوفهم في اعلى المراتب، كنضحيو على حسابهم، فاتحين القنوات باش على حسابهم همايا. هادشي كامل حلم لوليداتنا باش نزيدوهم للقدام فقط، ماشي على حسب الشهرة ولا على حسب. كذلك اختي فاطمة الله يرحمها ويوسع عليها اللي كانت كما سمعتوا الوليدات مشاو للروضه ديالها وكيقولوا لها فين اختي فاطمة، فين خالتي فاطمة، فيها شكون غادي يعطينا بيمو، شكون غيعطينا. اللي يتمناو اخوتي اللي غالطين في الدنيا، كنتمنى لكم اخوتي اللي غالطين في الدنيا ما تطلبوا حتى شي حاجة من الدنيا، طلبوها الصحيحة والسلامة، وكونوا دايرين الخير مع جيرانكم، مع الاهل ديالكم، ديروا صلاة الرحم. صلاة الرحم تقطعات اخوتي بزاف. هاد الانسان اللي ماتت راه عطات درس للعالم. علاش عطات درس للعالم؟ كيفاش كانت مع جيرانها تبارك الله، وكيفاش كانوا الطبالي كيتحطوا، كيفاش كتدق على بنادم المسكين وتدخل عليه، كيفاش كتجمع. ما يمكنش تجلس في دارها وهي ما معاهاش جيرانها، بحال الشهادة اللي عطاونا واللي خرجوا كيأديو الشهادة ديالها في حقها. هادشي رسالة لكم اخوتي، الانسان يتحامل بيناته، واللي عنده شي اخت يحن فيها، واللي عنده شي وليدات يحن فيهم يتقرب لهم، عندهم شي جده يتقربوا ليها، عندهم العائلة جيرانهم. اش غادي نقول لكم؟ هذه رسالة اختي فاطمة خلاتها الله يرحمها ويوسع عليها، خلات واحد الرسالة اللي العالم كلها كتهضر عليها. حنا ماشي كنهضروا عليها باش نطلعوا باش نديروا الفوز، بالعكس حرقتنا في قلبنا بزاف. السخانه اللي جاتها فقط ما كنت كتعاني حتى من حاجة خوتي. اللي كان الواحد اللي كيجي المرض وكيخاف من المرض راه هو اللي غادي يقتل او لا هادي، راه الاجل هو اللي كيقتل. حيت هاد السيدة حبب فيها ربي خلقو وحبب فيها ربي خلقو، كما كتشوفوا العالم كلها كتهضر عليها. الله يرحمها ويوسع عليها مسكينه، الله يجعلها من اهل الجنة، الله يرحمها ويوسع عليها، والله يدخل عليها الرحمة، والله يجعل سيدي ربي داك وليداتها يكونوا داك الشيء اللي كنت كتحلم فيه، اللي كنت كتحلم به ديروا لهم يا ربي تحقق لها، وهي واخا غير وجهها عليهم. الله يرحمها ويوسع عليها مسكينه، ولكن اللي بغاها الله بغاها اكثر من، الله بغاها اكثر منا حنا، الله بغاها اكثر منا حنا غير متتبعين ديالها فقط. وبقات فينا مسكينه بزاف، بقات فينا وقطعت لينا قلبنا. حدي كنتفرج في ديك الفيديوهات هاد الايامات، اقسم بالله الا كنتفرج في الفجر كنوض كنتصنت الفيديوهات ديالها، كنتفرج مع الزوج ديالها، مع جيرانها، داك الضحكة ديالها. سدي هاد الباب سدي. اقسم بالله الا القلب ديالي غادي يسكت عليها مسكينه، ما صبرناش وتسمح لينا مسكينه، حرقناها بهاد الدموع. الله يرحمها ويوسع عليها. حد جيران كيبكي وانا كنبكي، حدي كنتفرج فيها. راني قلت لكم راه حتى كندخل الفيديوهات ديالها نتفرج لهم، عاد كيبرد قلبي شي شوية، بحال اللي كنحس بها راه باقا حيه، عاد كنبرد قلبي. ما صبرتش عليها السيدة، ما فهمتش بالخصوصيه، ما صبرتش عليها في هذا اليوتيوب بالخصوص هاد فاطمة هذه. اقسم بالله كلشي زعما ما خلان، كلشي كيموت وكنقولوا الحمد لله دا الله بغى الله، وكذلك حتى هي دا الله بغى الله. ولكن داك الشيء اللي حركت فينا الداخل، وديك الرسالة اللي خلات العالم، انا هي رسالة خلات اخوتي، راه خلات رسالة خوتي. دخلوا للفيديوهات ديالك ودخلوا للفيديوهات الزوج ديالها، كيفاش كتعامل مع الزوج ديالها، كيفاش كتعامل مع وليداتها، مع جيرانها، كيفاش كي كتهضر مع جيرانها غير بحبيبه، كانت عمرها ما هذا كتهضر غير بحبيبه. غا شنو الحبيبة، غا شنو الحبيبة. شوفي غير الدواء هو الاخر اللي جابت، اللي دار الراجل ديالها مشى شرا لها داك الدواء وجابو. قالت لها جارتها مسكينه، قالت لها غنمشي هاكي فلوس باش تشري، قالت لها لا اختي ها هو نشرب انا وياك. هذه رسالة لكم اخوتي اللي عندكم ولا باس عليكم، هذه راه رسالة، هذه راه رسالة لكم. راه خصكم ديروا تدقوا بحال هاد السيدة، خصكم راه عطاتكم رسالة كيفاش كدير مع الدراوش. راه خصكم تدقوا على الديور اللي ما عندهمش، الديور اللي مقهورين ما صايبينش حتى ما ياكلوا حتى ما يلبسوا. هذه راه رسالة ليكم، هذه راه رسالة خوتي. خلات واحد البصمة ديالها، خلات واحد البصمة ديالها اللي عمرها ما غتنسى، وعمرها ما غادي داكشي غادي يبقى دائما كنشوفوه. وانا منهم اللي الفيديوهات ديالها راني كنحبسهم ليها ليل نهار، كنبدا لها من نهار بدات في الوسط في التالي، وانا كنعينا بحكم الفيديوهات بزاف، تقريبا راني ضربت فيهم النص وانا خدامه كنتفرج باش كنتونس بيا. تعزيتنا حارة لخويا الحساكي، تعزيتنا حارة حارة ليك خويا، والله يصبرك، والله يصبر وليداتك، والله يصبر بنياتها، والله يرحمها ويوسع عليها مسكينه ويجعلها من اهل الجنة. ولكن راه خلات خوتي رسالة، رسالة اللي خص كلشي يدخل جواه، وكلشي اللي دايرين هاد القنوات كلكم قولوا خيرا ولا الصامت. تعلمكم هاد اختي فاطمة القنوات، ولا اللي ما عندوش قنوات، ولا حتى اللي كانوا كيتبعوا رسالة خلاتها خوتي، خصكم ديروا بالنصيحة اللي خلات اختي فاطمة، خلات واحد البصمة ديالها، الجيران ديالها كيبكيو عليها، وحنا تمنينا حتى حنا نكونوا بحال اختي فاطمة. ان هادشي ديال اختي فاطمة هو اللي خصو يكون، الجمعة الجيران والكلمة الزينة والقلب الكبير. الله يرحمك ويوسع عليك الحبيبة، الله يجعلك من اهل الجنة، الله يرحمك ويوسع عليك، الله يجعلك من اهل الجنة حبيبه، الله يرحمك ويوسع عليك، الله يرحم في حطيتي رويسك، الله يجلل عليك الرحمة حبيبه. وليداتك راهم في امنه، وجيرانك كيبغيوك وداروا عليك فيديو حبيبه، وكيقولوا لك جيرانك داروا عليك فيديو كيقول لك وليداتك راهم وليداتنا، والجمعية عمرها ما غتبقى دائما، راجلك في وسط منهم، وليداتك في وسط منهم. وتهما تحياتي ليهم وشكرا لكم وتبارك الله عليكم، ودموعكم غاليين العزاز، ولا لا يخطيكم عليها، ولا لا يخطيكم على دوك الوليدات. وشكرا لكم العزاز، شربت انا الدموع ديالي. الله يرحمك ويوسع عليك الحبيبة. وما صبت ما نقول، والله يعني راه كما كيقول التعبير خانني بزاف، ما قديتش نكمل هادشي اللي غنقول لكم اخوتي. بالسلامة عليكم، والله يتبعنا بها مسلمين. هي كانت رسالة خلاتك تقول يا ربي تعطيني بحال موت محموده، وربي ما حرمهاش من داك الموت، عطاها نفس الموتة ديالو. الله يرحمو تا هو ويوسع عليه ويصبر الاهل ديالو. ويرحمها حتى هي مسكينه، ويصبر وتكوني من اهل الجنة حبيبه، ويصبر العائلة ديالك، يبرد عليهم يا ربي يا ربي حبيبي.